سيبان ستايل. سيبان ستايل. Sipan Style Professional Line Product. بتكلم على الملأ وراح تنعرض الحلقة هاي. بشهد وبعترف انه هالاثنين صار لي 19 سنة بظرف اسبوعين طبوا جوات عيني جوات عين الزبون وطالعوا احلى شغل، والله يعطيهم الف عافية. وهيك صفقة من عندكم بدي هيك تصل للشتاسيون. يا يوسف ابو راس الصفحة يا شباب. فيليسيتي اليوم يا بأختي يا بست gedaan. Gefeliciteerd mij met jouw werk. Dankjewel. Noor Haji. Noor, je hebt ook jouw best gedaan. Ik ben heel trots op jullie. Echt de eerste keer, seit 19 jaar ben ik leraar. Ik zie zo snel hebben jullie gedaan. Dus ik wens jullie heel veel succes met de nieuwe salon. Niet vergeten mij ook. Nee, tuurlijk niet. Zeker. Dankjewel. Zo. Ja, een riesen applaus alsjeblieft. Tuurlijk. بس في حياة العملية في اسمه الجد، في اسمه شيء اسمه استمرار، شيء اسمه رزق، باب رزق، لقمة العيش. هاي هون بدك تكافحي وتشتغلي عليها، ما تخافوا. أنا بالبداية بداية دورتنا قلنا حاجز خوف بدنا نشيله. وهلا المدام سمر تفضلي. انت فخر للعرب بهولندا انك انت تجي وتفتح مشروع للعرب للاجئين بجدة، انت فخر نفتخر به. هذا وسام أعلقه على صدري وإن شاء الله أكون قد المسؤولية. أول شيء بتشكرك أستاذ. أنا بالأول ما كنت أعرف أمسك المقص عن جد. بفضل الأستاذ حسن تعلمت كثير، ولما هلا بصبغ لحدا من عائلتي أو حدا بقول له أنا يعني من عند حسن تعلمت، دغري بيثقوا فيه. قلنا أيمتى ما بدنا بنقدر نرجع لك بأي سؤال أو شيء، وأنا يستلزمني أكيد رح أرجع للمصدر اللي تعلمت منه مرة ثانية. قولي لك مشكور. أنا حابة أتشكرك أول شيء على إنك تحملتنا كثير وتحملت أخطائنا، أعطيتنا الجرأة إنه نستلم الزباين، مع إنه ما كل الصالونات بتخلي شخص متدرب يشتغل مع الزباين اللي عم يشتغلوا باسمه. نعم. أنا بعمري ما مسكت لا مقص ولا السيشوار ولا هذا، بس بفضل الأستاذ حسن كسرت هذا الحاجز
والحمد لله شكرك من كل قلبي، وإلي فخر إني شهادتي تبعت الشعر أخذتها من عندك. شكرا كثير. تعلمت أصول حلاقة الخاصة بسيبان ستايل، يعني إنه عن جد كان كتير يعني خطوة حلوة كتير إنه أخطيتها يعني، وبتشكرك كتير. أنا ما كنت أعرف أمسك المقص بالمرة ولا أعرف أساوي شيء. هلا صار عندي الجرأة إني أقص وأصبغ وأساوي وكل شيء يعني، ولا عندي أي خوف. وهذا الفضل طبعا يرجع لك، وشكرا كثير لك. يا شيء أنا بشكرك مو بس لأنه أنت معلمي، أنت أخوي ومعلمي ورفيقي، وطولت بالك علي كثير. وأنا بالدورة اللي قدمتها مع الصبايا والشباب كنت كثير مضغوطة، بس الحمد لله إنه يعني الخط تبع حسن سيبان، هذا اللاين تبع الديزاين تبع سيبان ستايل، الحمد لله إنه دخل لقلبي ولعقلي بسرعة، مع إنه أنا كنت كثير. هلا توزيع الشهادات رح نبلش بالمدام سمر الشوري الأشوري. مبروك، وبتمنى لك دوام الموفقية بتمنى يا رب. يا رب الله يوفقك ولا يخجلك يا رب. سبق للكل. حسن ألف مبروك. تسلم يا رب. شكرا. وأنا فراو حلا غازي. إن شاء الله ألف مبروك، وأشوفك هيك من الله الرجب. إن شاء الله ألف مبروك يا هبة، هيك أنت دكتورة وهلا صرتي بروفيسورة. كله بالمعروف. يا رب أشوفك. إيبش. إن شاء الله ألف مبروك. نعم. هي لإلك. أنت يا هيبين. هي أختي. وأنتم كلكم أخواتي. يا؟ وإن شاء الله أشوفك بأعلى المراتب يا أختي. فدوى داخلي. فدوى إن شاء الله هيك كمان أنت عم تجهزي لمحلك. إن شاء الله. وإن شاء الله ألف مبروك. منير مأمون حسناني. إن شاء الله ألف مبروك يا رب حبيبي. ها الله يرضى عليك. مأمون إن شاء الله ألف مبروك، وأشوفك في عالم الشهر يا رب يخليك يا رب. شكرا. جزري إن شاء الله ألف مبروك. ها هيك أشوفك كمان صاحب أكبر صالونات بأوروبا إن شاء الله.